دابا اللي استنتجت هو الحاجة اللي كنعرف ليها اللي ندير، انا كنديرهم بطريقة من غير هذه. قلت اجي نجرب بطريقة اخرى، يعني بمقادير اخرين، وسبحان الله النتيجة قدامكم. ان شاء الله نشارك معكم الطريقة اللي كنحضر بها les macarons في اليوتيوب اولا هنايا اللي يعجبكم. هادشي بطبيعة الحال الا غادي نثقوا فيا من بعد هاد الشوهه. ايوا واش غنقول لكم، هادشي اللي عطا الله، فيا ما يدير عين شافت وعين ما شافتش. ولكن قلت والله تنوريكم الكواليس، حيت ماشي كلشي كيصدق، والمقادير اللي كتثقوا فيهم اللي تجربوا، ما باغينش تجربوا اي حاجة. تجربه فاشلة شاركتها معكم. هاد الثلاثة اللي صدقوا، هادو ماشي كاع صدقوا حيت ما معدولينش، ما جاش فيهم داك الشكل ديال المكارون. ومهم ان شاء الله نشارك معكم الوصفة اللي كتنجح ليا مع التفاصيل الدقيقة. الناس اللي مهتمين بطبيعة الحال، والناس اللي ما غيكريتيكيوش على هذا الفيديو، حيت اليوتيوب سبحان، حيت تيك توك عامر بزاف بالناس اللي كتكريتيكي بزاف، كلشي critique critique المعيور في les commentaires وداكشي. فانا لا يهمني، بغيت غير نشارك معكم الكواليس ديال les vidéos، باش تعرفوا باللي راه ماشي كلشي كينجح، كاينين كواليس. يعني نقدر انايا ما نوريكمش هذا الفيديو ونجي نطلع لكم فيديو يعني فيديو اخر، وانتم هادشي ما غاديش تشوفوه بطبيعة الحال حيت ما نشاركوش معاكم. فغير باش تعرفوا بان الوصفات راه واخا تكوني متمكنة منها بعض المرات من غير هاد المكارون، كيجي واحد اللحظات اللي ما كتنجحش لك الوصفة عادي. وهادشي كيوقع لينا حتى في الايام العادية وفي الايام اليومية ديالنا كامهات وكربات بيوت وكطباخات وكنعرف شنو. فغير بغيت نوريكم واحد الجزء اللي بسيط جدا ديال الكواليس ديال تصوير الفيديوهات ديال الطبخ، من بينهم هاد المكارون. ما هو مكارون، ما هو بهله، ما هو غريبة، ما هو المهم كيتكال وصافي، المذاق ديالو لذيذ بزاف. وانا اللي بقى فيا هو هاد الكاناج بقات فيا، كاينه كاع ما تستاهل. شوفوا عمرني نعاود نجرب شي وصفه ما كنعرفهاش صراحة الله. ولا نزيد شي حاجة من راسي ولا نقص شي حاجة من راسي، الزيادة من راس الحمق.